اليوم ان شاء الله غادي نقدموا لكم كما نقولوا حنا le système arrosage تاع goutte à goutte، يعني السقي بالقطرات. حنا عندنا واحد démonstration ان شاء الله باذن الله غادي نديروها. عندنا tija هنا في الدار فيها واحد 14 شجرة، وغادي يعني ندير لكم التفاصيل تاع le système d'arrosage goutte à goutte suivant le matériel اللي جبناه، y compris les tuyaux، les accessoires، les programmateurs. ان شاء الله غادي ندير لكم ان شاء الله درس توجيهي، وان شاء الله الجماعة اللي يعجبهم ان شاء الله الدرس ويكونوا satisfaits به ان شاء الله، وماذا بهم يتابعونا في القناة ان شاء الله، وكاش des commentaires ولا مرحبا بكم ان شاء الله. وهذا الشيء يعني غادي نخدم étape par étape، وقادر اي واحد ان شاء الله يخدم، ماهوش حاجة de professionnel ni rien du tout. C'est-à-dire même انا le métier تاعي dans ma vie، le métier هذا c'est une grande différence. C'est-à-dire غير شوية تركيز وشوية راك باغي des idées برك، وغادي تخدم le système extraordinaire. En tout cas حنا غادي نفوتو l'étape هذه الاولى تاع présentation، ومن بعد غادي نفوتوكم على le terrain، غادي نوريكم كاع le terrain، c'est-à-dire شا غادي كاع نخدمو. Après ان شاء الله نوريكم le matériel nécessaire، et petit à petit ان شاء الله نوريكم comment ça marche حتى la dernière minute، حتى اللي نلحقوا les goutte à goutte للزجور ان شاء الله. وان شاء الله ربي يوفقنا، ومرحبا بكم ان شاء الله في القناة تاعنا. ان شاء الله تعاونونا ان شاء الله بال partage، وتعاونونا ب les abonnements تاعكم. وراهي la chaîne ان شاء الله راهي ثقافية وتكنولوجيا و et cetera وسياحيه، وغادي ندير لكم pas mal de vidéos ان شاء الله. حنا نبداو هذا الفيديو ان شاء الله التوجيهي لينا وخوتنا وجماعه كاع ان شاء الله اللي يكونوا intéressés في الصوالح. غادي ان شاء الله نخرجوا ان شاء الله لل petit jardin، نورو لكم le terrain comment ça marche، ونورو لكم ال matériel nécessaire. Après ان شاء الله نزيدو نكملو ان شاء الله، نكملو étape par étape. مباشرة خوتنا رانا فايتين هنايا لل terrain اللي غادي نخدموه. هذا هو ال terrain اللي غادي نخدموه هنايا. غادي نبداو منا، غادي terminer الشجرة التالية. راه كاين واحد زوج ربعة منا، هادو خاوتنا الجماعة تاعنا يخدموا. هذا محمد، هذا محمد، وهذا عبد القادر. بان لينا وراك. المهم خوتنا هادو شنو نقول لكم، هي ماشي شرط تخدم ربع خدامه ولا خمسة هنايا، قادر خدام max، قادر حتى لزوج يخدموه. هادو غير جماعة تاعنا نخدمو حنا كاع العام في رحبه، يعني نخدمو في رحبه. En tout cas نعاودو هنايا عندنا هادي هنا، بسم الله. شوف راكم تشوفوا غير باه تخايلوا le terrain كي داير. Bon عندنا le démarrage، c'est-à-dire le terminus، هادي الشجرة التالية. راهم كاينه une ligne هنايا. وراهم كاينين هنا deux lignes parallèles هنايا، انا لكم تشوفوا فيها هنا ان شاء الله مليح. هاي la ligne côté droit هادي منا راه فيها je pense 7 ولا 8. شحال كاين من شجرة منا؟ 7، 1 2 3 4 6، كاين 6 منا، وكاين une deuxième ligne منا. راهم deux lignes côté على اليمين وواحد جهة على اليسار. وغادي نخرجوا لها l'installation حنايا ان شاء الله. هذا le robinet principal، ce qui fait كاع الخدمة خرج منه. غير بين قوسين لازم ان شاء الله على حسب ما شفنا المعلومات حنايا ورانا نخدموا على ربي ان شاء الله. Il paraît normalement تكون عندك une pression هنا شوية باه ال goutte à goutte يخدم مليح. Ce qui fait دوك غادي كلشي démarra لنا منه. انا normalement راه عندنا une pression، on va voir ان شاء الله شنو غادي نوصلوا حنا ان شاء الله. المهم هذا هو le terrain اللي غادي نخدموا به. هادو الجماعة راهم يديروا لنا في les préparations، عرضنا كاع الزجر، c'est-à-dire كيما راكم تشوفوا هنايا par exemple هادي et cetera et cetera. هادو كاع الزجور راكم تشوفوا فيهم كاع خدمناهم la même chose كيما هكا. غادي l'étape الجاية ان شاء الله غادي نفوتو لكم على ال matériel nécessaire، c'est-à-dire هادي في démonstration وفي les travaux. غادي l'étape الزوجة في les travaux نوريكم les tranchées comment ça marche، و tranchée كل واحد وغادي على حساب la technique تاعو. كاين اللي يدير هنايا deux tranchées en avec T، كاين اللي يديره هو يدور، كل واحد وكيفاش، هذيك ما تهمش، كل واحد ويشوف c'est-à-dire suivant le portefeuille تاعو على حساب ال budget شنو غادي يشري سلعه. En tout cas حنا مور هاد l'étape ان شاء الله غادي نفوتو ال matériel nécessaire، en attendant بلا جا خوتنا بلا ما كملونا ان شاء الله لهنايا ال tracé تاع les tranchées تاع les tuyaux ان شاء الله. هذا هو le terrain راكم تشوفوا فيه. نهبطوا لكم شوية من الارض باه يبان، راه حابط حتى au fond. هذه كاينه وهذه au fond وهذه la ligne صغيرة وحده، هاي وينه، هاي وينه الشجرة التاليه، هاي وينه ليك هنايا. غادي نلحقو هنا bouchon، وهنا démarrage principal غادي عند le robinet principal. هذا كلشي démarra من على ربي. غادي نفوتو l'étape suivante ان شاء الله، à tout de suite. دروك ننتقلوا لل matériel nécessaire، يعني اللوازم المستعملة لهذه l'installation. كاين صوالح nécessaires 100% وكاين ماهوش 100%، كاين غير مجرد واحد يطوح فيهم، c'est-à-dire هادو كل واحد على حسب le budget تاعو. نفوتو direct حنا نتبعو بال réseau حتى نوصل للروبين. بسم الله، نبدا نشوف هذا ال tuyau تاعنا. تشوف الاخ هنايا، هذا ال tuyau تاع هذا تاع le réseau، هذا تاع le réseau هنايا. قدم منا غير شوية هنايا الله يعيشك. كيما هذا le diamètre هنايا، راه هذا le diamètre الا مانيش غلط هذا فيه 50 متر. حنا جبنا بزيادة خاطر عندنا des extensions bientôt ان شاء الله. هذا راه le 16 ملم هذا، ce qui fait خاطر لازم هذا ال tuyau من تشريه الاول لازم les accessoires يتبعوا le diamètre هذا، خاطر عندنا هذا le réseau كما راكم تشوفوا يا جماعه. هذا en tout cas هذه السلعة كاع اللي غادي نوريها لكم هذه مشريه من Leroy Merlin. Bon، كاين partout في l'Europe، كاين في l'Espagne، كاين في en France. هذه مشريه من l'Espagne. هذا يد واحد 10 euros، l'équivalent تاع 210 mille ولا 220 mille دينار، 2000. هذا le réseau كما راكم تشوفوا. من le réseau نفوتو هذا le tuyau، le petit هذا غادي intégrer فيه. هذا كما راكم تشوفوا فيه هذا diamètre 4 fois 6 ملم، ce qui fait les accessoires. قدام ما تشرو les accessoires يا جماعة لازم تتبعوا le diamètre تاع le réseau اللي باغي ديروه. Ce qui fait le diamètre soi-disant اللي كان 20، ما تشروش les accessoires تاع 20، plutôt تاع 16. لازم ال 20 يتبع ال 20، كيما هادو 16 يتبعوا 16، وهذا تاع 4 fois 6 هذا يتبع هذا. هذا اللي غادي يتحط في الارض. نبداو ان شاء الله بهذا، تبع لينا شوية هنايا. هذا soi-disant comme on dit حنا tête de branchement كيما نقولوا له حنا. انا غادي يدخل روبيني هنايا، c'est-à-dire كاين اللي عنده حوش كبير ولا يبغي يسحق installation واحدة اخرى. انا غادي ندخلو هنا روبيني، وهذه ماهيش nécessaire، كاين اللي يديرها كاين اللي ما يديرهاش، غير suivant حنا les besoins تاعنا شنو مسحقين هنا غادي نديروه. Bon، le robinet غادي هنا يت installa. غادي نخرجوا حنايا l'installation هذه اللي رانا دايرين عليها la vidéo، وهذه خلوها c'est-à-dire en cas où نديرو un tuyau كاش واحد يبغي يغسل voiture ولا يروزي به ولا en tout cas. هذه ماهيش nécessaire 100%، هذه كل واحد واش يحب يشري، كيما كاين تاع زوج كاين تاع اربعه، كيما يحب واحد يدير installation عاديه. هذه راهي ليك، هذا غير le cutter، حاجة تخدم بها اي cutter. هذا ال nécessaire، هذا كاع في الخدمة تاعنا le nécessaire c'est celui-là. هذا c'est un programmateur اولا، وهذا فيه pas mal de marques، c'est-à-dire même suivant le budget. كاين اللي يلحق حتى من à partir je pense de 20 euros، كاين اللي 20، 25، 30 حتى 50. هذا je pense il fait dans les 34 euros هذا le modèle اللي مانيش غلطه، en tout cas dans les 30، 34 euros. Un programmateur، c'est la marque هادو professionnels في les jardins. هذا ال matériel كاع تسيبه في ال Brico Dépôt ولا في Leroy Merlin. هذا le programmateur، كتفوتو l'étape تاع l'installation ندير لكم فين عليه démonstration. حنا رانا نقول لكم غير في ال matériel nécessaire. هنا عندنا، بسم الله، انا toujours نتبعو صوالح ال réseau. Bon، هذا il marche avec deux piles. كاين اللي يمشي ب les piles هادو تاع double AA هادو، وكاين اللي يمشي ب la pile بلا هذيك تاع ال neuf. ها ولا هذا. Bon، هذا ما تشروش مع les piles، هذا يتبع بلا les piles، ماهوش intégré في l'emballage، هادو à part. وماذا بكم ديروا des piles بحال يكونوا شوية د la marque. يمشي ب deux piles ها ولا. Bon، هذا رانا هضرنا عليه، هادو c'est bon. هادو غير des accessoires زياده، ماشي شرط. Bon، هادو ماشي شرط نهضروا عليهم، كاين غير واحد اللي غادي نسحقو فيدو je pense celui-là. هادو غير شارينهم زياده، حنا نسحقوهم. Bon، نفوتو على la partie rouge. La partie rouge. حنا suivant شا باغي نخدمو، نتبعو ال réseau الاولى ومن بعد نهضرو على ال branchement. La partie rouge، كاع les sachets اللي فيهم en rouge، هادو، هذا، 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 normalement exactement هادو نسحقوهم في les réseaux. Ce qui fait هادو كيما قلت لكم يا جماعه، كيما راكم تشوفوا هنايا 13 16 مليمتر، 16 مليمتر تاع le tuyau تاعنا. لازم هنايا تشوفوا مليح قبل ما تشرو، لازم ال réseau اللي تشروه، ال tuyau اللي تانستالوه، لازم تتبعوا هنايا les accessoires تاعو. C'est-à-dire قادر واحد ما عنده ما يسقسي، يروح يكون قاري الله يبارك، يرفد صوالحه وحده. كيما هذه فيها 10 pièces، كاينه 5 pièces، انا toujours جايب زيادة خاطر عندي des extensions. هذه تاع هادو اللي كاع les en rouge. Bon، هذا تاع matériel تاع ال percement، هادو تاع les réseaux، هادو des bouchons باه نبلعو به، وهادو des T. هاوليك، voilà، هاوليك la même chose، 13 16 bouchons. هادو réseau. Ce qui fait هادو يمشوا مع هذا اللي قلنا لكم عليها. Voilà. Bon، هذا عقلوا عليه، دوك نوريكم. هذا c'est-à-dire يخدم في les tuyaux تاع 13 16، il fait des percements de 4 6 مليمتر، 6 مليمتر، يدير من 4 حتى 6 مليمتر. هذه appareil manuel، هذه نبرسو بها le réseau باه نخرجوا منها les branches. هذه je pense elle fait le bon manche عندي هنا، je pense elle fait 4 euros. هاي وين هذا كاع matériel مشري من l'Espagne، هذا même كاين en France، mais Alger centre je pense كاين، الله اعلم. ها هو هذا ليك. كملنا مع ال réseau. هادو orange، هادو تاع les branchements. هادو كاين هذا، كاين هذا، كاين هذا. Bon، نبداو حنا ان شاء الله بهذا. هذا فيه 50 pièces. هادو le piquage، هذا من بيكو بهاد l'appareil في le tuyau كبير تاع ال 16. هاي ليك، ها voilà، هذا ال piquage نبيكو هنايا، ها voilà، راكم تشوفوا فيه. من بيكو في ال tuyau شنديرو؟ هذا يدخل في ال 16. هذا هاي وين حبه، دوك نحلوها نوريو. هاي وين تدخل حبه هنا في ال réseau كيما راه صباعي هكا، وهذه حبه تخرج لل branchement. دوك نوريكم démonstration. هذه فيها 50 50 pièces. هذه toujours تشري على حسابك باغي تيه، كاينه 20 pièces ثاني. هاي وينا نوريكم الصوالح nécessaires ومن بعد نفوتو ال secondaire. هادو des bouchons، هادو كيما انايا l'installation اللي حاب نديروها انا والجماعة تاعي، غادي ندورو ال branchement، ملي يدور ال branchement نديرو له un bouchon. دوك نديرو لكم démonstration suivante. هذا des bouchons فاني شارين بالزياده، قادر تشري 5، قادر تشري 10، قادر تشري 20. En tout cas ماهمش غاليين بزاف. هادو كيما غير الوالي اللي هضرنا عليهم. وبقات لنا ال dernier accessoire اللي مازال ما جبدناش عليك، خليناها exprès التالي. بقات لنا le petit sachet هذا، هذا تاع هذا les goutte à goutte. انا راكم تشوفوا في bon، كاين les goutte à goutte، كاين اللي يعطي هكا وكاين اللي كل واحد وش يحب، كاين plusieurs modèles في هادو. هذا toujours le diamètre، لازم تتبعوا le diamètre راكم شارين le tuyau. هذا في 13 16 ملم، 13 16 ملم، كيما le réseau اللي قلنا لكم عليه في الاول مره. هذه فيها 50 50 pièces، كاين اللي فيها 5، كاين اللي فيها 10، هذه كل واحد وش يحب يشري. هادو هما، ها هو ال schéma، هو لا هذا le rôle تاعهم. هادو يدخلوا في les petits tuyaux تاع les branchements. Ce qui fait الماء من ال robinet il fait le tour ويلحق هنايا بيعطي le goutte à goutte للزجور. En tout cas هذا هو. كاين plusieurs modèles، حنا اللي يهمنا في هاد démonstration ديال الخدمة اللي نديرو فيها هادو هما. وغادي ان شاء الله نفوتو l'étape تاع l'installation باذن الله. هنا رانا بدينا les travaux تاع الحفير تاع les tranchées. هذه كما قلنا لكم السكر التاليه، هاي وينه، هاي وينه. هنا ما كاش، هنا غادي نحبسو هنا ان شاء الله، نديرو un bouchon هنايا. هاو des petites tranchées تاع 8 10 سنتيم. ها هو هذا، الله يعاونك. وديك. ها هو des petites tranchées هنايا. Bon، ها هو le tour تاع الشجره. ها des petites tranchées 5 6 maximum je pense 10 سنتيم. هما لا جي صغار مبان مليح. Des petites tranchées هنا يدورو كاع le tour تاع الزجور، يتنقاو ويسلكو مليح. ها هما هنا كما راكم تشوفوا يا جماعة، ainsi de suite. دروك انا خوتنا رجعنا للجماعة، الهضرة اللي قلناها لكم سويعه. بدينا نحلو في ال tuyau تاع ال réseau، ها وليك ها هو هنا، وغادي نطلقوا هنايا كاع le réseau من الشجرة هاهي وين التالية اللي بنا تبان، غادي كاع ندورو بها ونلحقوها حتى للشجره التالية هذه. شوفوا معنا. هذا ال tuyau الاول تاع ال réseau اللي قلنا لكم عليه، ها voilà. ها هو le percement تاع les gouttières. ها هو la gouttière، وهذا من بعد حنا نتحكموا فيه، هذا réglable هنايا كيفكم تشوفوا، هذا اللي قلت نتوما تحكموا فيهم. ها هو le modèle هذا. انا le système اللي باغي نديرو، حنا باغي نديرو ثلاثة تما، لا هبط شوية شوية شوية، هبط تما. وزيد له واحد في l'axe هنايا. اولا le système كي درناه هاوليك، طلع شوية الفوق، رجع شوية الرو، رجع شوية عندك، زيد شوية زيد شوية تما، ايوا. ايوا بوزيها ce qui فيها. ولا le système اللي اختاريناه حنايا، ها ولا le bouchon هنايا، واللي ما كانش عندها bouchon يتني le tuyau ويدير له fil d'attache يزيرها مليح، موش حاجة c'est pas nécessaire le bouchon، قادر fil d'attache تسيريه. ها voilà les gouttières هادو هما، هادو réglables ainsi de suite. دوك نكملو les cas هادو كنولوكم. هاي وين l'installation finale، هاي وين، هاي الاولى، راهي الزوجة. Ainsi de suite. Voilà. هاي l'installation هاي ليك. غير واحد القضية يا جماعه، كاين اللي بالك ما يفهمش، يقول لك كيفاش ال matériel على حساب الخدمة ماشي هو. كاينه واحد الربع زجور هنا درنا modification، راه عندنا ال manque تاع matériel، كان عندنا الحساب شوية غلطه. المهم حنا درنا هادو provisoires، هما كيما راكم تشوفوا هادو راهم غير provisoires، هادو من بعد نرجعوهم كيما هادي ان شاء الله. c'est كيف حنا dernièrement هذا élimina هذا تاع les petits potagers هذوك اللي يديروهم في les bouquets تاع الصغار، هذوك تاع les bacs à fleurs وكاع. حنا كنا باغيين ندوبلوهم هنا mais خرجوا لنا شوية قليلين. كيف هادو غادي éliminer من l'installation تاعنا. وهادو المهم لكم هاي الخدمة فينا على بينا. هادوك شديناهم بالحجر غير provisoire، هما لا هما لا هاتي هاي بينا. كيف غير بين قوسين هذيك ال modification بدلناها، سمحوا لنا بالك درنا erreur ولا شوية، هذه اللي بدلناها. دوك نفوتو على la partie تاع les essais ان شاء الله. شوف جينا l'installation هنا principale، ها هو هذا programmateur، ها هو هادو les piles تاوعو، وهادي اللي هادي تاع deux sorties de branchement، ها هما ديك. نحلو هادي هاي هنا، هادي فيها deux branchements هنايا، واحد زوج، وهنايا ت arrêter ها الروبين تاعها off on off on off on. هنا فاني كذلك، هاي هنا هاي هنا. واش ديرو هنايا؟ نديرو شوية توفنو هنايا، نجيب لي شوية توفنو نديرو هنا، توفنو ندخلو هنا، ها voilà تمشي كيما هاك. هنا في الحالة هنا عندنا robinet principal هنا، ها voilà، ها هنايا fermé، ها هنا fermé، ها fermé ouvert. شوفوا هنايا هذا système couvert، ها voilà هذا couvert. كاتالوج اللي بغاة، كاتالوج اللي بغا تاعو، je pense فيه trois langues واقيلا الله اعلم. ولا الروبيني تاعنا هنا كيجي هاي l'appareil كيجي هنايا، تجي هادي هنا. كاينه غير واحد القضية لازم نبدلو هذا diamètre وهذا ماشي كيف كيف. هذا diamètre هذا 16 مليمتر، ما يجينا على ال tuyau الاول تاعنا تاع ال réseau. شو كيف لازم نحو هذا، نحو هذا، وهذا يتبع à part، هذا يتبع وحده هذا، وهذا نديروه هنا، هذا نبدلوه هنايا باه ال seize تاعنا يخرج منه. ها هو ليك، ها هو لا، هذا l'installation تاع l'appareil. هاي وين كي تجي تبغي تدورها هكا، تبغي تدورها شوية هاك، تبغي تخليها هاك. وهي من الاحسن تجي منا libre، نبدلوها منا احسن، تبقى ال manipulation libre منا à droite. اي انا ليك، اي انا ليك. هادي بلاصة تاع l'installation. غادي قبل ما يديماري اولا نحلو ال chariot تاع les piles، اولا كي نتحل اولا هاي وين pile، ها ولا les piles، ها ولا كاع اللي يغلط. راه كاين هنا واحد جوج تاع الريات صغار نسويفوهم ولا لازم منا un clic باش يتبلع. ها ولا الاخر راهو démarra تاعنا، هذا من بعد نرجعو له ان شاء الله، نعاودو نبلاصوه منا. وهاد la partie هادي فوقانيه هادي قادر واحد يستغنى عليها، هادي غير حنا نسحقوها في ال jardin حاجة اخرى، ونسحقوها غادي للحوش. رانا دايرين هادي تاع l'installation وهادي à part. دوك نتحولوا بكم للمرحلة الاخرى. هاي l'installation تاع ال robinet principal كما درناها، هاي وينا غادي بلاصينا en attendant غير un essai برك مازال ما ريقلناش. وهي l'installation هذا بدلناه كما قلنا لكم، ها voilà le raccord هذا، هادشي الاول اللي كان فيها ما يخرجش مع هذا، هذاك تشروه à part، هذا تشروه وحده هذا. ها voilà ها وليك راه معود. هاي l'installation هاي راح نرجعو لي منا، ايوا ها هو la partie الاخرى. نوصلكم هنا ال programmation تاع l'appareil، la position off، نروحو la position on. اول شيء نقولوا الساعة déjà ريقلناها، نعاودو تشوف تريقلوها منا، راهي 16h04، سمحوا لنا راهي on. نرجعو هنا الساعة 16h04 ونرجعو قيساش démarrer 5، ايوا 16h05، ومن هنا نديرو 5 minutes ولا كما تحبو هنا نبدلو moins plus، وهنا نديرو le journal ايوا 1 heure 2 heures ولا ça dépend كل يوم ولا شحال ولا chaque jour ولا et cetera. ايوا نرجعو لل position هادي ونخلوها في la position on. ها هو الوقت اللي رانا فيه، وداك ال déclenche هنا 4:05، دوك يصرا un clic هنايا، دوك هنايا هذا الوقت الحالي، وهذا الوقت اللي بغينا نعطوه l'arrosage 16h05. دوك يديكلونشي هنا normalement يديكلونشي، نتبعو هنايا les gouttières تاعنا. دوك يصرا un bruit هنايا خفيف، ça commence هنايا pendant 5 minutes l'arrosage تاعنا ولا بادي كما راكم تشوفوا. المهم الجماعة اللي يبغي démonstration على l'appareil هذا الموديل نديرو له vidéo à part. دوك ندورو هنا على بشوية على les gouttières هنا، نشوفوهم، شوفوا وحده في les proches هنايا، شوفوا لهادي هاي وين عليك، او الماء تاعنا يلحق هنايا بسم الله. ها هو هنا réglable، انا تريقلو كيما حبيتو. ها voilà ها voilà تبغي تريقلو، ها voilà. المهم هذا réglable، كل واحد واش يحب يريقل. ها voilà ها voilà هنا فاني راكم تشوفوا معنا هنا. ها voilà les gouttières هذا يدور هذا ال système. ها voilà تبغي تنقص، تبغي ديرها un jet d'eau، تبغي ها voilà ها voilà. Réglable ها voilà. ها voilà كل واحد واش يحب يريقل. ها voilà le goutte à goutte. ها voilà. وبالنسبة لهاد الزجور اللي صرا لنا فيهم erreur، هادو درنا لهم système provisoire، manque de matériel ما قدناش، درنا نبغي en attendant. Mais prochainement بينا ما لحقنا ال matériel, on va éliminer هذا كاع مع اللي الشجره. J'ai bien renseigné, قال لك c'est-à-dire لازم لها الباب بزاف، ماشي كيما النبات الصغير هذا. Bientôt غادي نقلعو كاع ونديرو un thé, la même chose كيما هنا. وهذا هو ال goutte à goutte تاعنا، ها هو ال pot هنايا، ها هو لا غادي ثاني à modifier. نروح هنايا، ها هو لا حنا درنا غير un essai باش تشوفوا معنا. وها هو ال goutte à goutte هنايا كما راكم تشوفوا هنايا، ها هو le goutte à goutte هنا bien bien filmé هنايا. هاوليك هنايا هذا le goutte à goutte تاع خدمتنا اللي خدمناها اليوم. J'espère ان شاء الله الفيديو ان شاء الله يكون عجبكم وما يكونش طويل. وكاش des commentaires، كاش des questions، مرحبا بكم. وراه عندكم la page تاعنا في اسفل الفيديو على الفيسبوك، وتبغوا تابونوا مع la chaîne تاعنا. وكاش des questions، مرحبا بكم. و ça fait plaisir باش تبارطاجونا les vidéos. ونشكروا خاوتنا محمد اللي راه يفيلمي، اللي كان معنا يحفر، محمد وعبد القادر وانايا راشد.